ماما قولي خليه يجيب لك هاي. يلا وليدي. نزل بيتي الماي منها بالزبوري وقام يسبحن. بعدين طلع يسبحن بالتراب. شوف شلون حمام ترابي، شلون دجاج الحساسين وغيره، ان شاء الله اجيب الحساسين. ايش قاعد 23/11. ان شاء الله بالمستقبل اسويها محمية بحين الله وعلي. قطعة كبيرة بستان شجرته وكملته كبير كلش. يا الله. طبعا شوف هذا القبابي خليت له تراب. سبحان الله. شوف لا صار يرقات لا هذا. انا ما اريد يصير يرقات وهاي رطوبة بي وهذا. ولو هاي البتيتة قديمة صارها يومين راح ابدلها هسه. شوف شلون ايش كبر الوحدة ما شاء الله. ولا تغير ولا صار يرقات اصلا ما شاء الله. ولا مات بي صار اسود. تراب خليت له مال الجراد الحافظة وخليتها إله. أحسن شي هو التراب بالله العظيم. يعني تجربة ما حد يجوز مسويها نهائيا. شوف ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما مخلي له أكل بس بوتيته. شو حتى شوفان ما عنده. خلي أجيب له شوفان. خبز يابس زين. دق له خبز يابس وشوفان هسه أسوي له. القشرين ذب ولا هو يحب هاي الزبايل والوسخ وهذا يتغلى عليه.